أول مرة في الأول مرحبا يسون. هسه كده نصب مشروم في نغلين أدخل معكم في نغلين الساكين. مرحبا يسون. نتبع نسقشارة وفيقت سنات بواطين فوالا تكسرات نتينا ثاكين نلمست تكسرت نتسقشرا. هزو المرة في الأوان. مرحبا يسوان وين يسعان الوقت هادي هادي يقيم. هكا الثانية هي تدخل معاك في ديالها parce que بدير نقبت voilà وراه نتسير ذا. OK نتسير ذا شيط سير شيط تيشا كيف ولا هكا القليانه انتي تقلو كان كتشيط من الزيت زيت القبايل سنتا شيط من الزيت كذا. مرحبا ام لقدان، مرحبا بك زاهية، مرحبا يسام سي ولا غندير اللي دعا اسمي سويد خدم ضراكين هكذا تغلق الصوت سيوا زاهية. الزول الزول مرحبا يسم، مرحبا بكم لقمان. أقلع شوية شوية كان ترحب بك الجنة. شكرا شكرا أم لقمان، مرحبا بك. Do you know my number? Yes, وين كفن 501. هذا هو. No خطي شوية شوية. إن شاء الله راكم كاع بخير، لاباس عليكم لقمان؟ زيا الله يعطيك الصحة أختي. إن شاء الله إن شاء الله غير دعواتكم تكفيني، دعوا لي بالشفاء إن شاء الله غير دعواتكم تكفيني. مرحبا بكم كاع، الحمد لله رب العالمين. ان شاء الله كاع يعطيكم كاع الصحة وصحيحة. من يهلكنا تيسهل ربي. الله يشفيك ويعافيك اختي. شكرا والقمان، يعطيك الصحة. كي دنيا اليوم ندير مشروم، نخدم على المشروم هكي. نحط لهم غير شوية تاع الزيت وشوية الملح، هذا ما كان، ونجيب الثوم وحده. OK يبضد message النم شكي نقول خدمي الليل. امين يا رب العالمين، وإياكم والمسلمين والمسلمات والمؤمنين والمؤمنات، الله امين. شهية طيبة اختي. راني نوجد غير الفطور الصغير ليا دوك باش نفطر به، لازم حاجة خفيفة كاع. بس ما شربتش القهوة بكري صافي. voilà هانتن سير داغفنت. شهية طيبة اختي، يسلمك صحة. صايمة؟ لا لا صايمة، راني مريضة نصوم. راني لازم ناكل اسمو 4 خطرات في النهار، ما نقدرش ناكل بزاف، فهمتي؟ دعي معنا مع ولدي ووالداتها اختي. شكرا. هاي بانو هايلين. ما نحبش الكحوله هادوك، هادي دوكا شوية كحلة. بصح هادي شوفي brown، هادو اللي يعجبوني. ما على باليش تخلطوا. جبت زوج بوايط جاو même صافي، وحده كحلة شويه، وحده هي قهويه. نحط لهم شوية زيت البلدية كما تقولوا، كما يقولوا المغاربه. هايك الزيت، زيت القبايل شي طحكن. هكا ياك شوية واسمو، ندير شوية ملح واسمو تاع Himalaya salt، شوية برك، شوية شوية شويه. هذا مكان نخلطهم. هكا باش هذيك شوية الملح يدقس. وستة غير عقار، ما نحطلهاش العقاقر وحدها برك هكا، مانيش حابة نحرق هذاك في l'estomac تاعي. نزيد لها، نجيب شوية الثوم دوكا، زوج حبيبات تاع الثوم. هذا هو توم توم توم. زاهية، what you cooking؟ mushroom زاهية، مشروم تاع تينغولين. انت دايرة كان تقلو انت كاشي طاح سميس. يقد الزيت، شوية الزيت، شوية من الملح. زاليا هنا، زاهية، okay زاليا، okay زاليا. إيموغروي إيميغروي في ما فهمت. إيموغروي غاروي إيميغروي أموغروي في مرة ساكن زعما شات الشات فريجيدير. أوه. شيط شيط معدنوس صحيت. روي أمواروي كاليكس زاك، مرحبا بك كاليك زاك أمواروي. ها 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 وفي مالك أمواروي أمواروي بالك صغيرة هكا. okay هي ولا باك شت أسرع شت معدنوس الشر راح تدور. بس نشعلها فوق إذا تسمحت لي كتورة كعزيزين in Arabic. Okay, in Arabic. زاليا بربر، مرحبا يسمى زاليا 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 زاليا. Thank you Zach. Thank you. والله تحويسة بنا وكي تفهم. شفت كنت نخدم شي واحد اثنين. ماشيت la salade. اي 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 اي. ماشيت اسمها. نشط من بويلين زاليا زولة أزول مرحبا يسمى أزاليا. خدمة بدا اسمي ستيم لاجين ما عرفت ستيم ستيمي تعجبنت تخدمة ستة عقاين مازال تحمانت باش نتجا كيفاش تبقي تحمانت. voilà ديك افوكادو الا قد ادوعو غير دارا كطبسيه كينو افوكادو هاد تاع حبوث طوماطيش كذا افوكادو. شو نظن ذاك ترى تقلو باين البطان. تجيدو نكيني قلي نكيني نتيزي وزو from تيزي وزو la Grande Kabylie. J'habite à Londres. أقليك لندن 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 أقليك لندن. In Kabyle language, the head of called عروي no عروي خاطر والله ما زريغ ما يا عروي كي ما على باليش. voilà دينا تينغولين عروية كي وكنيس كتيزي زون قرا سينغولين ذاكي مشروم سلونغلي مشروم سروميث شو تاكلتو راك شفيغار كيف يقولوا لها ام لقمان واسمو بالعربية نسيتها. مشروم هادي الزول في اللون كالاج زك مكزول ما حبيس الزول. قصد شتا سرعشت المعدنوس معدنوس شيطة. كيف جاكوتي زعما تشطا كذا زيزاو معدنوس لها مليح للصحة. لها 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 هاي يبسم مش على طول لقي الحاجة يا حمان. Non والله ما ضيع. صحيتم القناة. انا كنت تعرفي القبايليات not mushroom. okay بديتي تكنصعف مزمرة تتكبط. Vous parlez français. Ah, vous parlez français. Ok. اكتمي هو. شنو هذا حبيبتي؟ مشروم. هذه هي راني نطيب فيه هادو. حنا نقولوا لهم تينغولين سلونغ ب l'anglais mushroom، بالعربية نسيتها، من français والله نسيتها. هيا راحوا ولا دعوتنا. ما فهمتش. تليفوني داش. داش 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 داش. عسلامة مرحبا بك. الزاوية ديال okay. هو كاين فطر، ايه voilà كاين فطر اسود وهذيك القهويه هذيك فكرتيني دوك اللي تعرفها بال français بنيسيكام والله ما على بالي. champignons les champignons، ايه les voilà les champignons هاي تعرفيها الهضرات قبايلي يا دادا قبايلي راس. no kabyle no kabyle no kabyle. انا مدهضر الشنويت. مرحبا يسم الشاويت زالي بردير. مرحبا بك معنا سميت عزازقة. زازقة تعرف عزازقة ولا تسكن فيها عزازقة؟ نستحريك راني نحرك فيهم. بديت نهضر معاكم بدات تسرح واسمو هاي. خليهم يقلاو برك هكذا بالعقل. déjà نسيت واسمه الثوم هذيك ما جبتها. الله يبارك، صحيت زاليا. تاش تاش تاش. خيار ناس، خيار الناس. OK، يعطيك الصحة، شكرا. راح نجيب الثوم. إلا زين، إلا الزين، على الزين كان. My break is finished now. Bon appétit. Merci Zay. Merci beaucoup. كاياج وفهم غارة، مفهم ضارة. OK، شوية شوية نوع نتفهم. حملات هذا français. والله ما فهمة، ما فهمت هذه. امو عارول، امو عارول، والله ما فهمها، ولكن على الثورة وتفهمها. انا تقصر شوية انتي الشرط. normalement سنات كان بركة too much. اتسرغ تنقاروث هاد قرو امو قرو. انت امو قرو هاد الراس صافي. OK فهمنا امو قرو. OK هاد الجدر بصحتك يا مالا تحبط تمونجي ما تكميني. bon appétit. نكرهجو ما خدمت المشروم كسانا تخمصنا تاع قايمتن وانت راتي نقولو مي قريبة، مي قريبة دبونت انترا زالية تفهم كل شيء ازريق. finally ها ها goodbye. هيا صحي، تعطيكم الصحة. هيا bon appétit. مالا صغير بغا ياكل كان ميدودي راه كان صافي يمكن بصح فقرة ما حبست قبايلتنا تزماكا في شافة كترغ مي قريبة تبوت ترغ راه ترغ راه توراكا باش تقيم كان ريحاني نسوق. ما كان كسوفوس ما كان كسوفوس تبان. الزماغ ثلاث بعد كذا كندير يعني كتستخدم هنا كوحد السن. Goodbye. Bye. تنمية زاهية. Bon appétit. يا ربي عزيزا. هانتسان باش نتخدم غير مغطيو فمي تباد الجهة كانت تسيغ الجهة النظام باش عندنا دبونت ذين دبونت الجهة ثايا. ومن بعد سهل ندير كي شافني تنقاروث ثم هذيك نخليها مع الاخر واسمو ومع المعدنوس شوية معدنوس هكذا هكذا. هذه هي. غير بديت نهضر معاكم دوك القرجومه تاعي بدات تفتح. كنت مغلوقه من قبل في التليفون، انا كنت نهضر في التليفون نريكلي كواغطي. voilà نفتح تسيخت نتسواد بونت الجهة كي قلبتهم باش واسمو يطيبو من الجهة هادي. OK وكيف اخوتي ندخل مع طوماطيشة كي جبت طوماطيش هادي هايلة. شوفوا هادي هايلة وقال ندير زوج صغار هذا ما كانت كي بركت الصغار ذاكي. هاكا شو اسم اليد المشروم تينغولينا تخدمه تخدمه تينغولين سميتها فراغ الساكين ثوراكا. voilà وبعد تخدم la salade كي كان كارس طوماطيش هذا ناصر رشيت معدنوس شنو انا افوكادو كاع خدني التورا ثايا حقا هذا افوكادو دان شنو انا سرخ هذا الفصله زكوا هذا نوع الفصله زكوا. voilà حاجة كان كيسهل ندا خفيفة هذه اللي سهل لي l'estomac. مانيش حابة ناكل حاجة ثقيلة. رينا voilà هاتاين شكرا ام لقمان، شكرا، مردودة ليك ان شاء الله. يعطيك الصحة كي قعدتي معايا. شرخت وفرقت لها داخل. يا يما كيدونيت. لا شكرا على واجب اختي. نجوز عندك ياك؟ نجوز. ولا حبيتي نشوف لك الحفل تاعك ولا les vidéos؟ كتبي لي تما، ولا حبيتي الفيديو ولا الحفل تاعك. هيا خرجها فرد، شوف تبان هايلة. شوف كنت غير قاعدة قلت هذا راني نطيب، بالك يدخل كاش واحد ولا وحدة انا نقصر شوية معاها. ها بديت نهضر معاكم تسرحت واسمو القرجومة تاعي. voilà والله تبان هايلة، تبان هايلة. تزلق. هاي مقدرتش نتفاهم معاها. نبعث لك العرض ان شاء الله. OK عندك العرض حتى ندير عرض ان شاء الله نبقى لي. OK وقتاش عندك العرض؟ voilà لازم دوك البصل الاحمر. عزيزي الاثنين ان شاء الله اختي. حتى السمانه اللي جايه، البارح اثنين، اليوم ثلاثة. non لا نهار اثنين، البارح الخميس. او لا يا البارح الخميس، اليوم ثلاثة. صافي نجوز عندك، نجوز ماشي حتى عند العرض، حتى ما ماشي حتى عرض تاعك برك. OK شنو هذا؟ هذا هو البصل. نجيب البصل. شوية بصل مبيض وشوية بصل الأحمر. تحت كانت. دوك نعاود نقلب فيهم. تحت البصل. عاود تسيقت نسيت توراكا الجاية كي نظن ننسى هذا نون كان شي طاح داينا تسيق voilà تخدم مع البصلة كي ثورة. صحيت شهيوات وصفة ام ياسين. ام ياسين مرحبا بك، العسلامة. مش ما كنتش نشوف في اسمه في ال commentaire. عرض موفق اختي، حفل موفق. مرحبا بك ام ياسين، مرحبا. انا راني نطيب معاكم اليوم. ديروا اسمه راني نطيب فطائر مشروم، مشروم مع سلطة وخلاص، salade keep it easy healthy food تاني. موفق، شكرا، يعطيكم الصحة كي قعدتوا معايا. الجلدة تاعها لصقت فيها. أوي. أوه. يا يما راني مريضة شوية، صحيت. شوية البصلة، البصلة أملال تبان في مسكين هكا ايناف. شطح شطح بغا البصل خيلا المشان يجيني. OK ثوا شط تيشيرت كي ادخل مع تيشيرت ما شاء الله ما كاين. voilà سبع شطة الشافة كي ثورة. شوية معدنوس. voilà bon appétit. جاردن كنشي أحلى. شوية. voilà، غادي ندوز طبسيه كاين الشلاضه. الله عليك اختي، وصفاتك رائعة جدا. شوية شوية، على بالك كيفاه ما عندناش top top top، قد الحال وخلاص. ثورة تبدو اسخدمة بلايا كينو باش اسخدمها وكداخل داكي افوكادو. je préfère نتحركها وكلي كاتب يوم روسي باش تكون عنده البنة كتر. يوم روسي يا خي بدلت رايي، قدمها روسي. ولا لا، هكذا خير، هكذا خير. okay، let's go. البصل درنا شوية مشروم، افوكادو. ثورة شيت نتيشار تيك معدنوس. دوك طماطيش، طماطم، شلاطة مانيش حابة ندير لها شلاطة. la salade لا لا، كليتها البارح، ما حبيتش نعاودها باش voilà، normalement that's it. شوف واحد هذا، just leave it. okay. يا سلطة مليحة واسمو صحية. نزيد هادو، نخلي هادو للدراري. نزيد وحدة egg كما قلت لكم. طيبت واسمو، درت steam تاع واسمو تاع البيض. نخليهم مع الاخر parce que حبيتهم سخونين باش نيغم. هاي مشروم هو توسر زيت وزمور، زيت قبايل، زيت البلدية تاعنا. هذه هي less sodium salt. هذا اللي يحب واسمو ينقص في الملح يشري هذا خير. voilà، تحركها فورا. شهيتك يا سنا، عندي الدواء لازم نشربه قبل ما ناكل. شربت الدواء تاعي. الزولة غيلاس الزول الزول، مرحبا يسك. عقل السبايا سكي كذون. تحياتي للجميع، شكرا، مرحبا يسك. تنخدم هاد la salade كذا مشروم نافين ولينا ساكي تخدمه. كاش نظام نقول كان مشروع ما تدخل معاك ما إلا الشاف تشيني نورمالمون يدينا رايك. انت جات انت مي بوان تاري غاس انت ري غاس انت قبل مين تقلي روك الزيت وزمور زيت القبايل تمورث ري غاس شيط الملح جات نتقلان توكليكات امي بوان توكليك بوان تو بعد ري غاس شيط كيما عندنا السفلى اكتشارت تا مازال تيشارت نتا تبان تملا توكليكات بغيت ما تقلوها كنا تحرق تكليخانه. جات كان كنا اسميس زعما تسلمو سريعتك كتنكروت هذا مازال تتفورو. اوكي وكي يعدى ترى شو تخدمها قد حمو شي طبورون وكاليت لا دابا فين نيدات فور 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 الله كيف فور فور هكا ساعة باش غوما نقارو تيتحمو وندخل ماشي سندير ليه يدخل اوكي وكي سندير ليه يدخل ماشي ولي بارطاجا غاك مثلا غادي يحمو فوالا. مع السلامة اختي حكمو شو يعطيك الصحة ام لقمان يعطيك الصحة امدي يفكر ربي تزمرت نتزمرت ان شاء الله ان شاء الله دايا انت اتمنى دايا تعرفي كان الشفا نحلو نحلو ان شاء الله. ايوا وحنين ما كيتحمو صحة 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 يوكيد كل شيء والله. الله نقلك والماء الحوايج كان يعني تحواجي بس كل شيء يعني بالصحة. كتسرقت من كتزما نتخلطها وكليكات دعو يشفى دعو يشفى دعو يشفى. باين الحوايج دار نقطايط جاخت انت كنحمنت تيملا كي ستيمه انت تستيمه شغل ذا الفورد فورد تجي كوامان. في الأول غير إلا خدمة فلاش أنا كي كنا خدمت تيتكا باش تساعدي هذا الوقت. فوالا ثاني بلينو تيشاس قارن شلاضة الساكن طوماطيش افوكادو تملالين الفصله ملال الفصله زكوا بيان نايس. تساعدي الوقت. ايه ثاين ما الا صافي كنس باش تضيع الوقت عاجل اليوتيوب كي زعما سوا المدني با يسهل يسهل نتا ويسهل تتزال باش تخدم سوايع ما تخدم من بعد العبد ما يزرى يمانيس ويسعى les vues la première les vidéos الناس من قبل لو يكمل c'est pas la peine يسعى يمانيس عجل. ومن بعد ما يكفوك الشروط اللي يديفك ياك اليوتيوب، ومن بعد سميت زعما تتزجر عاوني يسيا عاوني يسيا تسنوك كعاونن تتعاونوا، ومن بعد la fin ملي تكفي دوك الشروط اللي غتحوس تخدم. لكن في les vues tout تفضل ولاش les vidéos نيك ولاش الحون تارا وتسالين تارا، ومن بعد صاير مانيك باطل ولا شي ماني سودين تكتشمنا مو صاير les vues تكتشمنا الا قد تصعود سوا نكاسا فلا باش هاديك الشي من لولو شغل. ما تخاق في موت. سميتو غير فيديو ني تخدم ذاك وقيلك بيجايا نعم تيكزير بيجايا وقيلا ولا ولا وصغيرة كملت تخدم دا جديد ولا كان خاطي نكتو بجاية نكتو قليت عوقة كفيق كلشي tout mais puisque ولاش les vues صافي كديني اتشجع خسرة puisque ساعة الوقت ذكاس خدمة خدمة غوكاين يويل منوك هاد كملة العبد ما إلا يعيا يهلك tout و تيزمر هاد يكمل يا تيفكي وين تيخدمن تيغلق وما الخسارة الخسارة تنقرانت. يعطيك صحة أم لقمان على غد فيديو جديد. OK هذا عدي من بعد هذا عدي غور هذيك تا كي روحها نبذوني روحها بجاية تيشي انا فطا دوك دينا ياكلي كاين مزمرة. الواحد الا شاف قناة تاعو ما راهيش ما عندوش مشاهدات، يعني انا النصيحة عندي يديرها برك دي شنو اسمه كيف يقولوا بالعربية كهواية فقط، ولا ما كاش عندك مشاهدات غير ما تكسريش راسك عاجل. ما عندكش مشاهدات دوكا ومن بعد ما يكونش عندك كيف كيف غير ولا درتي المواضيع هادوك الشابين اللي الناس راهم يحبوا يشوفوا تاع à droite à gauche الضربان الشتمان clic واسمو ضرب مع هذا اليوم وغدا قال لي قلت له هادوك يمشوا. بصح زعما كي دير هكذا فيديو زعما ما كاش فيه حاجة ماشي مليحة ما يشوفوش الناس، وكل واحد عنده حق على كل حال. هذاك شمع la chaîne من بعد فكذا فكذا la chaîne كانت مزوانة في الساعة ذيك صغيرة صعيبة نيشان نظن يوث كان صعيب تخدم تخدم غير سميس بابايا وقيلا سميس ساكن زعما شفت من بابايا. يوث كان يوث كان واش كدوالي بكذا les short video تصير هون شورت الناس ال system ذا short short video for you. خطر لي كرهونا. هاي سميتها كنت هكا ولاش ولا هذاك واش les vidéos مقران شكون شونس هكا. mais ولاش ولاش les vidéos يمقران داكي les short video داكي نعم لاش نتايا ميترو الجزيرة سيما عصا الزيتون وكيشواق شوفي في هذا كي سميتها كنتو les vidéos الشورت كان mais خاطي داك شما دايوث la chaîne شم الضروري سوفي les vidéos مقريت. كي بابايا كنتي دوطة ولا تفت الزخم سفلا يشبح ما خيطا شي كان يوز خويا كتسنى. مسحطان كي نروح خدمة في النوكليكات ولا في النوكليكات. نكالا sérieux يعني وقيقة تجط سوفونير خسير ضار قيمة ديالنا خسير ضار سما تمغورض انت دار كتحضر توالي ضار سينا سمي لي مشطوح عجل اسمي ساكن تورا تورا الصحة نعطي نزمرة نخدم الحوايج ومن بعد 5 سنين 6 سنين 10 سنين ضغط مانيك تزمر تخدم الحاجة. إما أنا تغاض غرصن تغاض les vidéos كي تخدم هذاكا هاد تسلكتين وساني نزيك وسانني. صحي تعطيك الصحة يا غير السي كتجاس الخير ذا الربح ثميرت ميتكشم الضروري هكا شوية نشط الفاكهة ياكي الفاكهة باش نكذا ولا نكذا وحط في ثورة. شيت البابايا بابايا بابايا. هاتين شت الفاكهة يعني تاكي الصاص كوا normalement ميكسير الحاجة نيرن شوغري. تنميرت مرة في اللون بني ديك الشمن. تنميرت لي اليوم طيبت معاكم بس قاعدة قاعدة قلت ماني واسمنا نحي شوية ضيقة الخاطر. أنا في الدار، البرد برا، حنا 4 les degrés اليوم، 4 les degrés البرد. البرد البرد. يا ربي عزيز. voilà. voilà كيما قلت لكم درت less sodium salt الشلاضه هذه تاعي، درت لها زيت القبايل، زيت نثمورث ثمورث عزيزا. اوه يا يما يما الشلاضه يا كاينه طوماطيش، البصله زكوار، البصله ملال، ثملالين، افوكادو، شويه معدنوس. راني غزت شويه بابريكا. هيا normalement c'est bon good. طق طق. ما صابونش تباين ساعة شي طحن باستا ساعة la sauce خيلان افا وسترغ لا فرماج لا والو هكا. كندني ساعة la sauce خدماس كان شي طحكن ترغت حمود. حمود شنو اه يا ربي. سيغ شي تونة تتراك شلاضة كي puisque كان كاسنا جايين محوجة قدرة نسي السهلك ما كانش طاح puisque déjà لات من ليندا. OK مثلا مثلا تونة ينو fruit la salade Voilà. On va manger ensemble. On va manger ensemble. Voilà, مثلا باستاني راني غسلت مشروم سكطارف اكشت بارون حمي خفيت. Voilà, هذايا normalement c'est healthy food الساكي. ان شاء الله يا غيلاس تنمرت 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 تنمرت. هكا يعطيكم صحة، يدخلوا اللايكات تاعكم ولا بلا لايكات ça fait rien، l'essentiel الطلة والزيارة. دردشت معاكم شوية. هذه هي الطبق تاعي كما قلت لكم، هادو تاع المعدنوس ما ترميهمش، اكلوهم برك هكذا، ماشي حتى طيبوهم باش تاكلوهم، بلا ما طيبي، بلا ما تاكلي خضر تجيب لي ربي خير. Voilà، هذا هو الطبق تاعي، ان شاء الله يعجبكم. هاي la salade تاعي، هاي الباستا تاعي مع مشروم، هاي واسمو fruit تاعي بابايا، وعندي شوية تونة وخبز قبايل شوية برك، خبز تاع الدار. هذيك هي، هذه هي طبق متنوع. قلت لكم درت شوية steam اسمه eggs، لهم fry هادوك ما يعجبونيش بزاف. هاي حبيت الطوماطيش اللي استخدمتهم اليوم، هايلين شابين. يعني عندي هادي بصح ماشي بنينه، ماشي الاخرى، هادي اللي بنينه الزيدات. هذيك هي دروس وعبرة. مرحبا بك دروس وعبرة. راني نوجد في الفطور تاعي، راكي تشوفي واش درت اليوم معكم. درت لي مشروم ودرت la salade، salade تاعي درتها واسمو يعطيك الصحة ودرت سلطة، سلطة هذه واسمو بطوماطيش، افوكادو، البصل، معدنوس، بصل احمر، البصل ابيض، يعني حاجة خفيفة باش نفطر بها. يعطيكم الصحة الزيارة تاعكم والدخلة تاعكم. نحط شوية الماكلة تاعي في الطابلة. شكرا. يا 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 نروحو ناكلو دوك. الله يعطيكم الصحة. السلامة. نحط الماكلة تاعي دوك فوق الطابلة. المشروم مع باستا، شوية خبز الدار. شوية تونة حطيتها séparée هنا، مانيش حابة نخلطها مع شلاضة. عندي fruit papaya، ها البابايا تاعي جبتو، كاين اللي طاب كاين اللي مازال ما طابش. ما شاء الله. شكرا. كان دورة وعبر. خلي لي تعليق في اسمه في اخر الفيديو تاعي، ماشي اخر فيديو، في المنتدى هنا، ما باش نجوز عندك. OK، نطلع على القناة تاعك، ندي دوك la salade تاعي. OK، هكذا نخليكم على خير، يعطيكم الصحة كاع. ثاني مرة فلاونس بين يديك الشمن، كنت راضي الخير، كنت الخير ذا الربح اثين ليلي تكتير ان شاء الله. هيا يعطيكم الصحة، باي. صحيت واسمو، يعطيك الصحة عبير، دروس وعبر. أم لقمان، غيلاس، شهيوات، زاليا، يدخلوا كاع كل واحد باسمه، ويعطيكم الصحة. كنت جالس الخير الرباح تيم ليلي. بسلامة.